الدراري الشباب، صباح الخير عليكم. هانيين. هادي واحد النصيحة للدراري المبتدئين. ديما خويا بدلتي في البروكه الماكينة C90. المهم جميع مواتر vitesse الشينوا او هوندا، هذا ال mécanisme هو تاع ال débrayage. ديما دير من هنا واحد الصويطه صوت في هذا ال fossé هذا، وشوف هنا واش خارج البرد. راكم عارفين ديال هادي، ما خارجش البرد من هنا حل هذا ال mécanisme وسرحو وركب. عرفتي علاش؟ حيت الا كان هذا م bouché وركبتي في البروكان، هذاك ال client بيضيع مسكين، لا فلوس الخدمة اللي خلص ولا في البروكان. اما فاش تسرح هذا ال mécanisme يعني تيدوز ال graissage لل vilebrequin، يعني ديك البيا داك ال vilebrequin اللي درتي انت جديد، هذيك البياله اللي في وسطو حتى تكريسا، يعني تشحيم 100% مزيان. ها ال fossé هو تاع ال graissage شي م bouché هذا، يعني خصو يتسرح. تدخل من لهنا تستقبل الزيت وتتخرج من لهنايا. باش تفهموا واحد الحاجة، هاد ال vilebrequin هذا ها هو هذا ال vilebrequin جديد راكب لهذا الموتور هذا، ما ضربش شي حاجة كثير، هذا راه باقي جديد ولكن مشى دغيا. مات علاش؟ بدلوا ليه vilebrequin وما سرحوش l'axe تاع ال mécanisme باش تكريسا البياله. يعني راه كاين اللي تيكون عارف تيقول عنده زايد نقص، وكاين اللي تيكون ما عارفش. هادشي اللي كاين.